بلشتي تفريزات رمضان يا بعدي؟ كويس، الله يعطيكي العافية. والله مالي نفس، مالي نفس. لك اجري ما عم بشيلوني، طول النهار عم برجف، عم بفكر انه في هزة فرجيني. اخ يا ربي لطفك، رقبتي رقبتي ما يقلي، طول النهار عاملة هيك على اللمبات على السقوف. لك اجي اقول لك ما خرج، مالي نفس، ولا بدي اساوي ولا بدي اعمل ولا بدي افرز، وحسبنا الله ونعم الوكيل. خلص خيط بنمشيها، بنمشيها مثل هالعباد، ما وقت، ما وقت طاول، روحي من وجهي. حسبنا الله ونعم، ما بتحسي بحدا انت، روحي روحي سلام. ابو جود تعال تعال لهون بسرعة مكتبة. حسبنا الله ونعم الوكيل، كل نهار هزة بننزل بننام برا بالشوارع، نرجع نرجع بنهز بننزل. ليش عم تصيحي؟ هاتي عم بقول بروك شوي. ايه ان شاء الله انت منيح. يعني من وجهك كانه ما راح اصير منيح، عم تجو تشوفي. لا ما في شيء، عم بحكي معك هديت امورك. امور شو؟ يعني شفت الشنطة وهيك نزلنا ونمنا بالشوارع. مين نزل؟ انت ضليتي بالخزانة ام جود. لك انتم مو نزلتوا؟ نحن نزلنا. انت قلبك قوي ما بتنزلي. قال ما اي بنزل. طبعا لانه بتشلفوني بالخزانة. مجنونة. ايه المهم شوفي هلا شو بدك؟ الله كيف بده يصير علي. ما شاء الله عليكي، قلبك عامر بالايمان. ايه طبعا، لك نروح نفكر انت عم تهرب من ايش؟ بجوز انت ماشي بالسيارة انت والحرباي تنخسف فيكم الارض وتطبوا. مين وقفي وقفي، مين الحرباي؟ مرتك. تغلطي. المهم المهم ايش بتشوفي؟ طلع فيني. ايه بدي اغراض رمضان. اغراض يعني شيء، شلون بدي اقول لك؟ الوش الوش يعني قليلي على السريع، ما كثير، ما نكتر ما نكتر ابدا. أيوة. حرام. ابدا حرام. ايه ايه لانه اصلا بجوز يجي زلزال يشيلك. إيه؟ الله اكبر. إيه بدي 20 كيلو رز كبسة، يعني بس هي هيك شو تلحيقه. تلحيقه. ايه؟ 20 كيلو رز كبسة، في نوع محدد ولا اغلى نوع كالعادة؟ اغلى نوع. اغلى نوع، لكن ايوه طبعا. وبدي ب 40 كيلو رز مصري، بتعرف مشان المحشي يبرق كذا. 40 رز مصري، رز مكسر ما بقى يتاكل معنا يعني. هلا ايش بك انت؟ ايش بك عم تحاسبني؟ عم بحكي لك انت شو بدي؟ ايش بك؟ وكله شيء بسيط. بلشنا. منيح مني ما عم بطلب مثل هالنسوان. تمام يلا يلا مشي مشي. ما بدي شيء يعني كثير، يعني شيء من يعني من قريبه. ايه هيك بس ابو شيء 40 كيلو لحمه. لا بجد بجيب بقرة بذبحها يعني. هلا اسمع مراعيتك، بدي 40 كيلو لحمه. ايه؟ 20 مفرومه. ايه و20 شقف. ما شاء الله، ليش؟ ايه مشان الطبخ. طب فهمنا المفرومه بعد الشقف ليش؟ مشان السماقيه والسفرجليه والارمان. اكلات حلبيه انا شو دخلني فيها؟ هلا خلصنا. وجيب لي ايه مشان السمبوسك بدي امون هيك ابو 60 70 كيلو. بجوز السمبوسك بتتساوى بالحبه ايش 70 كيلو؟ بدي طحين، بدي طحين، وبدنا نعمل معروك كل نهار. كل نهار معروك؟ مشان تدولقوا جبتهم الي. ويعني ما نكتر، ما نكتر شيء من قريبه يعني، بس هيك بدي اجيب لي يعني هالاغراض الباقية. يعني جاي رمضان بجوز لازم يعني شوي نهدي نحن. ايش عم تعملي انت؟ كنت بكره انت بتبرك سوي لنا ضيف، سوي لنا ضيف، هات المعروك، بلو بلو بلو. انا بقول يوب يوب يوب. ما بيعجبك. وما فكرتينا بالعصاير طيب؟ بدي يعني معقول على رمضان ما يكون في 6 7 8 10 انواع عصير واحد يجي؟ بدي تجيب لي جلابات قصنصات. ايه قصنصات. ايوه بدي تجيب لي سوس وتمر هندي مشان ابلش اعملهم. انت بتعرفي تسوي تمر هندي؟ اللي كان شلون؟ بتجيبوه بينقعوه بيعصروه. ايه بيشربوه. ايوه ابوي ليش كان يحط فيه طفل شاي لك؟ مشان اللون. المهم ايوه ما بدنا نكتر، ما نكتر وما بدها تقل عليك. ايه خلص يعني بس كمان فروج. شو فروج؟ بدنا فروج. ما بتجوز جبتي 40 كيلو لحمه خلص. إيه طب بدنا فروج. بتجوز خلص خليك على اللحمة لحمه والفروج فروج. لا اذا هيك صدقتي. اذا اللحمة لحمه والفروج فروج صدقتي ام الجود. ابو شي 60 فروجه. لا بجيب لك مجاني يا ام الجود. لك لا طيب على افتراض. إيه؟ عزمنا اهلك. إيه؟ بدنا 50 فروج ما شاء الله حلوة مفتحة، عزمنا اهلي. ايوه كمان بدنا نقوم بواجبهم نفس الشيء حلوة مفتحة. ايوه لا فكرت يعني عم تقصدي اهلي بالاول حكيتيها، عم بستنى ايش تقولي لا على اهلي. لا ما شفت، دمجت سوا. دمجتي سوا. ايه ايه منيح. وما بتعرف عيد ميلاد اختك؟ عيد ميلاد اختك؟ بدنا نعمل لها محشي هيك ونحط لها شمعة عليه. شمع ايوه لا و happy birthday to you رنومه. تدلليها لاختي خلي يعني. تنبسط. ايه ايه والله من ايمت ام الجود ما اساس كنتي تقولي عنا حيه. انا؟ ايه الله يسامحك. ولابستي لابسه الخاتم وبتقولي بنت حماي. لا هي سلفتي. لا انت مخربط. هي لا عم بتوقع بيناتنا. ايوه ايه خلص بس شغلات من قريبه يعني، بجيب لنا هيك اكلات وشغلات مشان المساء. خلصتي هلا؟ موالح. خلصتي؟ التمر، التمر اهم شيء. التمر. رح احكي شغله بس خلصتي؟ قول. انت ام الجود اصلا ما بتصومي رمضان كله. كذابه يا عيب الشوم عليكي. هلا عم تطلب وتتطلب كمان. عم تهتني انه انا لعبه وما بحسن لا اصوم ولا اكل. حسبنا الله ونعم الوكيل. بكفي عم بخدمكم يا نوال.